السلام عليكم اخواني الشباب، اخواني الشبابات. نفضل لكم بهذا العبر اللي تنشوفوا بالعيون ديالنا، البكمه ليشيان المعذبه في الحياه ديالها. ما تنشوفوش راسنا حنا اللي عايشين، تنشوفوا تا هاد البكمه مسكينه. شكون اللي غادي يعيشها؟ شكون اللي غادي يشربها؟ شكون اللي غاديها؟ شوفوا هاد الحاله هادي كيردوا لها هاد الناس هادو، ديال هاد الناس ديال السكنات سيدي موسى. شوف ولادهم كي تيطلقوا ولادهم باش يقتلوا الكلاب، باش يعطيو السم، باش يأديوهم، باش يخليوهم معذبين، تيجربوا فيهم الحداد ديالهم باش يمشيو يأديو لواحد اخر. علاش؟ باش يحشوما عليهم. اش دارت ليهم هاد الكليبه مسكينه؟ انت شوفوا وجهها كي داير، شوفوا حالها كي داير. رفقوا منا وشوفوا من حالنا باش تشوف فيكم تا هي بعيونها وتقول لكم شكون اللي غادي يجي يعتقني، شكون اللي غادي يتكلم معايا سوى مولانا الكريم. وشي حاجات المسؤولين اذا كانوا تيقلبوا على شي حاجه مسؤوليه يجيو يقلبوا على هاد الحالات اللي في جنابهم. هيا جناب البحر، وشكرا لكم.